اليوم بقدم لك خلاصة التجربة مراجعة هاتف هواوي ال P40 برو. هاتف جميل وشكله أنيق، لكن في بعض الأمور لو تنحل كان يا سلام. خلونا نشوفها في هذا الفيديو. السلام عليكم، هلا والله ومسهلا وحياكم الله بفيديو جديد معي أنا عبد الله الغفيص، واليوم بقدم لك مراجعة هاتف هواوي ال P40 برو. وكالعادة المراجعة بتكون عبارة عن ملخص تجربتي مع الهاتف وذكر المميزات والعيوب بعد الاستخدام. ولكن قبل ما تكمل الفيديو أتمنى أنك تدعمنا بالاشتراك إذا كنت غير مشترك، وتنشر هذا الفيديو لأي شخص ممكن يستفيد منه. بداية أول ميزة لفتت انتباهي هو موضوع حجم الجهاز، وكيف أنه مريح ومناسب جدا عند الحمل والاستخدام، مع أنك تتكلم هنا عن شاشة 6.58 إنش تغطي تقريبا 92% من واجهة الهاتف. ومع أن الهاتف ما هو خفيف فهو بوزن 209 جرام وسمك 9 ملي، لكن من خلال التجربة حسيت في تناسق بالأبعاد وكذلك السمك والوزن. أيضا التصميم بشكل عام جميل وأفضل مما توقعت لما كنت أشوف صور الجهاز، خاصة من ناحية الخامة، مواد التصنيع وملمس الزجاج من الخلف وكذلك الجسم المعدني، كلها بتعطيك هاتف فخم وأنيق. ومثل ما تشوف تم تحسين انحناء الأطراف الخاصة بالشاشة، فلو تشوفها مع الميت 30 برو في فرق واضح للأفضل، وكذلك وجود أزرار الصوت بدل ما كانت داخل الشاشة. والأداء ممتاز على البي 40 برو، حتى لما ضغطت عليه بشكل كبير من ناحية الألعاب باستخدام أكثر من تطبيق بنفس الوقت كلها تكون شغالة بالخلفية، ما حسيت إنه يعاني من مشاكل تهنيج أو بطء. وللعلم جالس أستخدمه بدون خدمات جوجل، لأن احتمال بعد ما تركب الخدمات يكون في استهلاك أكبر من ناحية الرام، لكن أنا الآن قاعد أكلمك عن تجربتي بدونها، وأشوف ال8 جيجا الموجودة على الهاتف مع تخزين ال 256 ومعالج الكرينة 990 ال 5G كلها مناسبة. وكذلك بصمة الإصبع سريعة جدا وهي موجودة داخل الشاشة. طبعا في عندك إمكانية فتح القفل بالوجه اللي برضو أشوف التعرف يعني سريع جدا من خلال الكاميرا الأمامية، وعندك دعم الواي فاي 6 بلس. كذلك ما ننسى دعم ال 5G للشريحتين والشريحة الإلكترونية الإيسم، والتقاط الشبكة ممتاز بالهاتف كما هي عادة هواوي في هالمجال، وصوت المكالمات أيضا ممتاز وما فيه أي مشاكل. وطبعا لا زالت هواوي تستخدم السماعة اللي داخل الشاشة للمكالمات. أما لو بتكلم عن البطارية فهي ممتازة جدا جدا وما في استهلاك أو صرف كبير بوضع السكون، بالعكس أشوف هواوي لا زالت محافظة على بطارية واستهلاك ممتاز. حتى مع الريفرش ريت الجديد للشاشة 90 هرتز ما في أي استهلاك عالي، ومدة تشغيل الشاشة اللي حصلت عليها كانت 9 ساعات مع حجم بطارية 4200 ملي أمبير، وهو رقم ممتاز جدا. وهذا يعني إن الهاتف على استخدام متوسط بيكفيك أكثر من يوم بالراحة. وما ننسى أن عندك شحن سريع بقوة 40 واط، وبيعطيك شحن كامل للبطارية 100% خلال ساعة تقريبا. فهذه كانت أهم المزايا اللي شفتها بالهاتف. لكن قبل ننتقل للعيوب خلني أتكلم عن الكاميرا. فطبعا هنا عندك 4 كاميرات بالخلف بدقة 50 ميجا بكسل، وكاميرا واسعة جدا بدقة 40 ميجا بكسل، وعدسة التقريب بدقة 12 ميجا بكسل. وعندك طبعا كاميرا أمامية 32 ميجا بكسل مع عدسة TOF الثلاثية الأبعاد. كلها تقريبا صار فيها تحسينات وأضافوا للكاميرا مزايا جديدة، منها أنه يحمل أكبر مستشعر للكاميرا، وكذلك عندك الأوتو فوكس أشوفه سريع جدا. كذلك الزوم أو التقريب تحسن بشكل واضح عن قبل، سواء من ناحية التقريب الهجين أو حتى الرقمي 50X أشوف إنها أفضل من السابق وصارت أوضح. وكذلك تصوير الفيديو والكاميرا الأمامية النتائج أفضل. لكن من العيوب اللي شفتها هي نتائج الكاميرا بشكل عام، أعتقد أنها تحتاج تحسين، أو خلينا نقول تحتاج أنه يوصل للجهاز تحديثات حتى تتعدل المعالجة، لأن واضح فيها مشاكل بالتحديث الحالي. ولاحظت في عندك اوفر اكسبوجر او خلينا نقول مشكله بالمعالجه، لان حتى لما قارنت نفس الصوره مع الميت 30 برو صار في فرق كبير واضح من ناحيه الالوان وكذلك من ناحيه السطوع. يعني تحس البي 40 برو قاعد يعطيك سطوع عالي جدا، وتحس الالوان باهته. حتى شفت ناس كثير يعني منزلين تجارب وصور عندهم نفس المشكله، واعتقد هذه ممكن انها تنحل بتحديث للسوفت وير. وكذلك بروز الكاميرا اشوفه مزعج وخلينا نقول بشكل بسيط، لكن مع الاستخدام ضايقني مثل غيره من الهواتف اللي صارت بكاميرا بارزة. كذلك تجربة الصوت بشكل عام بالجهاز ما كانت ذيك التجربة الجيدة. الهاتف يجيك بسماعة واحدة فقط، وتمنيت لو كانت السماعات ستيريو. ومن ناحية الشاشة صحيح إن تصميمها جميل مع الانحناءات الجديدة، لكن شكل الكاميرا الأمامية أشوفه مزعج ومخرب شكل الجهاز من الأمام. واستغربت صراحة أنه هواوي لا زالت مصرة على النوتش بالشاشة خاصة بالطريقة هذه. وكذلك من ناحية الدقة والمواصفات لا زالت الشاشة أقل من المنافسين، فهي بدقة الفول HD+
بلس ومعدل التحديث 90 هرتز. بينما لو نجي الى اجهزه الفلاج شيب الثانيه بنشوف انهم قاعدين يقدمون الكواد اتش دي بلس ومعدل التحديث 120 هرتز وغيرها من المواصفات. لكن طبعا هذا ما يعني ان الشاشه غير جيده، بالعكس هي جميله وواضحه وممتازه للالعاب والافلام. لكن نقطتي ان هذا من افضل الهواتف عندك فالمفروض تقدم فيه افضل مواصفات موجوده. شخصيا اعتقد ان هواوي مثبته على الدقه هذه، يمكن عشان موضوع البطاريه، ما تبي تخسر ميزه ان الهاتف يقدم اداء ممتاز للبطاريه بمقابل انه والله ترفع مثلا خلينا نقول موضوع دقه الشاشه. شخصيا اشوف حط لي الخيار وقدموا لي وخلى الضبط التلقائي مثلا على الفول اتش دي بلس، والمستخدم اللي يبي يعليها مثلا يستخدم ال 120 هرتز اكيد هو حر. ونجي لاهم عيب من وجهه نظري وهو عدم تواجد خدمات جوجل في الهاتف، وهذه تكلمت عنها من قبل، وحتى مع تجربتي بتنزيل خدمات جوجل من طرف خارجي لازلت اشوف انه فيها مشاكل وفيها تضييق من جوجل ايضا، واللي هو غير امن على فكره، والشركه نفسها ما تنصح فيها وتشجع انك تستخدم متجر الاب جاليري الخاص بهواوي، وهذا اللي سويته مع البي 40 برو. لكن اقدر اقول لك الموضوع متعب شوي من هالناحيه، انه مو كل التطبيقات موجوده واضطريت احملها من متاجر ثانيه ومن روابط خارجيه، واللي اشوف انها متعبه وغير عمليه للمستخدم العادي او المستخدم البسيط، خاصه لما بيدفع 3500 ريال اللي هو سعر الهاتف. لكن لو انت خلينا نقول ما عندك مشكله مع هالموضوع وعندك خبره كافيه ومستعد تتحمل هالمخاطره، اكيد انك بتقدر تضبط امورك وتحمل تطبيقاتك. وطبعا متوقع في اي لحظه لو ضبطت الامور مع جوجل انها ترجع الخدمات بشكل سريع. فهذه كانت تجربتي ومراجعتي لهاتف هواوي البي 40 برو، اتمنى انها افادتكم. ورأيي الشخصي ان الهاتف جميل واستخدامه كذلك ممتاز، لكن ننتظر التحديثات حتى تحل المشاكل، ولو في خدمات جوجل بعد يا سلام. الشكل حلو بس الزين ما كمل، وش يفيد الورد من دون العطر؟ الورد شكله جميل وحلو، لكن إذا رائحته ما هي زينة ما له فائدة. لا تنسى تشارك بالتصويت الخاص بهذا الفيديو، وأشوفكم في فيديو جاي، والسلام عليكم.